قلنا لكم بارك الله فيكم، أول توجيه هو الالتزام بطاعة الأمير، وأميرنا الشيخ مولانا علاء الدين الندوي حفظه الله. الأمر الثاني المحافظة على الأعمال من الصلاة والذكر والدعاء وغير ذلك. وكذلك الأمر الثالث هو التحلي بالأدب، فكونوا مؤدبين. نعم، حتى عندما نذهب إلى مبيتنا أو نذهب للعشاء أو للغداء أو لتناول الفطور أو لأخذ بعض الوجبات السريعة، ففي كل أحوال من الأحوال نكون مؤدبين، ويرى بأنهم ليسوا همجيين وما جاءوا من الغابة وما جاءوا، بل هم طلبة العلم. أيضا بارك الله فيك، الأمر الثالث كما قلت لكم يجب على الجميع المشاركة أو الحضور في جميع البرنامج. فكما قلت لكم آنفا أن بعد صلاة العصر عندنا برنامج عرف نفسك، ثم بعد صلاة المغرب عندنا برنامج مسابقة الخطابة، وفيه جائزة أو جائزتين من عندي بارك الله فيكم، هي عبارة سأعطيهم إن شاء الله، وهو للطالب الذي يجمع مقتطفات من كلام جميع الخطباء، ولو كلمتين، ولكن يجمع من جميع. بعد صلاة العشاء سنتناول العشاء قبل العشاء، وثم بعد صلاة العشاء نرجع إلى القاعة مباشرة، وعندنا 3 برنامج. أول برنامج بارك الله فيك هي طرح الأسئلة، سيطرح أمامكم الأسئلة وتجيبون، والفائز سيأخذ إن شاء الله جائزة قيمة بإذن الله عز وجل. وكذلك سيكون هناك الحوار بين 6 ظاهر 6 فريق، كم عندنا فرق؟ بين 6 فرق، واضح؟ وأيضا بعد ذلك المساجلة الشعرية، فنشارك في جميع ونستفيد من جميع البرنامج. مثلا واحد ما هو مشارك فيه ليس معناه أنه لا يستفيد منه، يا أخي الاستماع أيضا فيه فائدة كبيرة جدا، فاستمع. وبعد ذلك بارك الله فيكم ننام على سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، ونستيقظ قبل صلاة الفجر، ونأتي في المسجد ونحاول أن نقرأ القرآن، أي وردنا اليومي للقرآن الكريم قبل صلاة الفجر. وبعد صلاة الفجر نحضر الدروس ما شاء الله لطلابنا المتميزين جزاهم الله خير، سيلقون أمامنا بعض الدروس من القرآن والسنة. وبعد ذلك بارك الله فيكم نعطيكم فرصة لتناول وجبة الفطور، وساعة 7 نكون جميعا في الميدان للألعاب وللرياضة، نعم في الميدان بإذن الله عز وجل. وثم بعد ذلك تقريبا إلى الساعة 10:30 وكذا نعطيكم فرصة للتحية لصلاة الجمعة للغسل وغير ذلك. وبعد صلاة الجمعة بعد تناول وجبة الغداء سنرجع إلى القاعة، وهناك سيكون تكريمكم، ستنالون الجوائز بإذن الله عز وجل، وستكون هنا كلمة قصيرة بإذن الله عز وجل، ونرجع. مستعدون يا شباب؟ هل عند أحد أي اقتراح آخر أو أي رأي آخر؟ فنحن في هذه الرحلة منكم وإليكم، في هذه الرحلة نحن منكم وإليكم، نحن نستفيد وأنتم تستفيدون، ونحن هذه الرحلة رحلة ودية حبية فيها المحبة والوئام، لا نكون مثلا شادين بعض حتى لو اختلفنا في أمر من الأمور، ولكن لا نكون مختلفين فيما بيننا، بل نكون متحابين. نعم، كما جاء في صفة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، فنكون رحماء بيننا. هذه الصورة إخواني ستنقل إلى مشايخنا، ستنقل إلى كثير من الناس، وهم سينظرون إليكم بنظرة الاعتبار. فكونوا أيها الإخوة يعني نشيطين ومؤدبين، وكذلك عابدين لله جل وعلا. نعم، الله يوفقنا وإياكم. أخذنا وقتكم
كثير، وأنتم لعلكم أردتم أن تروا بعض المناظر الخارجية، ولكن رغبة لبعض المشايخ ألقيت هذه بعض التوجيهات، عسى الله أن ينفعنا به ويوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وأيضا كذلك نشكر للشيخ بلال الحسني الندوي على موافقته الكريمة على هذه الرحلة، فالشيخ لما طرحنا عليه جزاه الله خير مباشرة وافق على هذه الرحلة، لكن يريد أن يرجع الطلاب فعلا من هذه الرحلة مستفيدين ومستمتعين، وكذلك يعني يكونون في غرفهم بيئة اللغة العربية، ويبادرون في بارك الله فيك في حفلات النادي العربي إن شاء الله. السلام عليكم.